كيفكن؟ شو الأخبار؟ اليوم حابة لكم سلو رايقة معي لدرجة إذا حدا بقول لي قد إيه عمرك بقول له أنت عمري. هي قلت لكم إياها اليوم لأنه كتير منكم بطلبوها مني كل مرة بصور على السناب، so مشان ما أتركها حسرة بقلبكم. سلو رايقة معكم ولا مش رايقة؟ لأنه أنا رايقة معي. so صحيت من النوم، أكيد مو هلا الساعة 4، صحيت من الساعة يمكن 12:30، بس كان في كذا شغلة لازم أعملها على الموبايل. كان لازم أشوف شو عم بيصير على التيك توك، شو عم بيصير على الانستغرام، شو عم بيصير يعني بالحياة بشكل عام، اتبع الأخبار. المهم عن جد عن جد كنت عم بعمل كذا شغلة، وتدربت شوي على البيانو إلي، على ال keyboard. بيانو هو بيانو no؟ والله ما بعرف. المهم رح أعمل make up وأتجهز معكم. وشيرين عاملت لي عقدة، يعني ما عم أفهم لها، بتنام بتفيق بس بتكون فايقة لما يعني بتفيق. مين هاد؟ شيرين حيرتيني حيرتيني حيرتيني. بشوفها فايقة الساعة 9 الصبح. بفيق 9. okay. خلص اموري بقوم. رجعي عيدي بس قولي لي. بفيق 6. 6 الصبح شيرين بتفيق كل يوم. yes. بفيق 6. ايه؟ بصحصح. ايه. بعمل بغسل باكل. تاكلي. بعدين شو بعمل؟ باخد قيلولة، ما في حدا فايق، شو بدي اعمل 6؟ بتفيق 6 بتاخد. انت كنت بالسفارة السويدية اليوم؟ wow، جبت باسبور؟ قولوا الله، no way. no way. No way. اشوف اسبوع. hi bro، هذا اشوف بدنا عروس، اخوي معه باسبور. لا هذا قديم. لا بس بدي شهر ليطلع. شهر ليطلع، it's okay. المهم لك هي ايمت بتنام؟ بتفيقي 6 بتاكلي بتاخدي قيلولة. ايه. okay، فقتي 6 اكلتي اخذتي قيلولة. هون انا شفتك. هون انت لتروحي تنامي. what the hell؟ شلون نمت؟ امبارح نمت 3:30. ايه بس قبل نمت من قبل، ايه من زمان بنام 6 بس تكون شيرين فايقة. فاقت هلا فاقت. المهم شو بدنا، بنام باخذ قيلولة برجع. تاخذي قيلولة بعد ما فقتي. ايه. okay. بعدين يا بروح بفطر. تروحي بتفطري. يا بروح سادل او شيء. تاخذي قيلولة كمان. يعني هلا هي كانت قيلولة. إذا بطلع برا البيت ما في قيلولة. بس اليوم ما طلعت، so هلا نحن شيرين على تختها هلا فاقت من قيلولتها الثانية. هي؟ هي أول قيلولة. هي أول قيلولة. في قيلولة بعد شوي؟ لا حاطلع. وين حنروح؟ وين بدك تروحي؟ نروح مع بعض. Let's do a plan. Let's go. جلال، ناخذ جلال معنا؟ لوين؟ It's okay, جلال is nice, he can come. معه باسبور سويدي. okay. okay. okay so هلا رح اعمل make up بغرفة شيرين. بحب اعمل make up بغرفة شيرين، الاضاءة فيها كتير حلوة. واليوم عملت لكم طقوس، لبست لكم بيجامة جديدة وحركات. شوفوا، قولوا ما بدللكم، قولوا ما بدللكم. هاي البيجامة من اسبانيا، يعني لبست لكم شيء اوروبي، يعني قطعة ما بتشوفوا منها اثنين. خذوا نظرة، هي بيجي 3 قطع تحتها قطعة، بس هي بالغرفة. okay استمتعتوا فيها؟ هلا بنعمل make up. وين concealer ي؟ شو؟ concealer ي. You know, like Shireen, like I don't really know, بس like yeah. So رح نعمل make up. okay. طبعا قولي من الاول بدك ال concealer اللي لإلي. ها بتعرفي انه انا من جديد اكتشفت انه concealer بتيجي من conceal اللي هو بيخفي. كلمة conceal يعني تخفي. concealer، conceal، concealer. con. conceal، conceal. conceal. انا هيك بقول له. عن جد عن جد ممكن كثير مجنون هالحكي. wow كثير. انا عم بقول له concealer، هو conceal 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 concealer، بس بقول له concealer. عندي هي البحة اللبنانية. عن جد. okay رح نحط ال concealer ونوزعه بهي الطريقة. okay so اليوم رح احكي بموضوع كتير جدي، شوي حساس، يعني ما بعرف كيف رح تكون. عم بمزح. شيرين عاملة هيك. تفرجينا النظرة اللي كنتي عملتيها. شيرين عاملة هيك. ده عن جد ما في يعني موضوع حساس، بس اليوم رح احكي عن شيء اللي هو ما تحكي. ليش؟ ما تحكي. لك لا عن جد كتير يعني مفيد. تعلمت شيء على التيك توك انه في طريقة لحتى تبرزي ملامح وشك وتبيني حلوة أكتر، اللي هي عن طريق إنه تركزي على شغلتين بوشك. رح احط لكم الصور لحتى تفهموا شو قصدي. طبعا انا طرقتهم screenshot ات كله ورا بعض، يعني اشوف هالخبر وما اخبركم انتو كتير عيب، او استفيد منه لحالي وما اخبركم منه بس عيب اكثر. so لازم يا اما تركزي على العين مع الشفايف، او بس الخدود مع الشفايف، لانه اذا بتعملي عيون مثلا too much وخدود بتحطي وحمرة ببين كتير وشك انه too much. so لازم تركزي على بس مثلا الحواجب وال blush، او العيون blush، او العيون مثلا الحواجب. انا بحاول انا بدي احفظهم مشان انا اصير اعتمد هالموضوع. الحواجب والشفايف، او الخدود والشفايف، او العيون والحواجب، او العيون والفم. بصراحة كتير حبيت الفكرة، واليوم رح اعمل، رح انزع ام الاختراع والتوازن البصري، رح اطرش make up على كل وشي. لا عن جد I think اليوم رح اعمل الخدود والشفايف actually. yeah so طرشوا طرشوا blush، رح اعمل blush. ويعني ما انه ما تحطي make up ابدا على عيونك وحواجبك، no اكيد بدك تحطي، بس ال focus ابدا مو هاد. يعني انت بدك تجمليه بطريقه هيك بسيطه كثير ناعمه. so حطيت ال blush هذا ال blend. شيرين شو رح تعملي انت توازن بصري اليوم؟ انا رح اعمل مكياج. شو انت مكياجك توازن وين بيكون؟ يعني على شو بتركزي؟ I think انت بتركزي على الخدود والشفايف، صح؟ صح، انا هلا انتبهت، بس لما بتعملي عيونك كتير بيطلع حلو عن جد. لما بتحطي كحله بعيونك بيطلع كتير wow. هي مو daily. بس انه why not، انه the sky is the limit. Because معقول. so انا ال blush برفعها وين؟ لجبيني. لا عن جد، بس مشان تبين كتير طبيعية فبحاول اعمل لها blend بطريقة. قولوا ما فدتكم اليوم بالتوازن البصري، قولوا اليوم انا كتير okay. so هلا رح مشط حواجبي بس هيك تمشيط. زدتي لي powder، بحط لي غنية. بدك powder؟ طب إيه؟ خدي. صباح. حطي لي غنية هيك اروقن، حاسستن عم بمرقوا بامتحانات ولازم اوقف معهم. الله يعينكم. okay مشطت حواجبي. ايوه علي علي ما مش كثير بحبه للعيون، بيطلع بجنن. شيرين عم تسمعي حالك؟ ما عم بسمعه. شو ما عم بسمع لك؟ بدك تطرشيها؟ والله ما عم بسمعه. يعني انا هالاغاني كلها من جو. إيه بس مش انت من بين كل الاغاني حطيتي هاي؟ لانه يعني ما في غيرهم. حطي اليسا مثلا، احلى حاجه فيكي بتحلي. اي حطي هيفا وهبي، mood ي هيفا وهبي اليوم. اللي بتساوي لي تعالى قول فيكي ايه. هاي مريم فارس لمعلوماتك. بعرف. والله روحي فيك. هذا ال eye shadow بس رح احطكم اياه بس. هذا اللي حاسه بيه بتقول كلام معني يقول عفرانيني يا أنا يا قلبي. رح احط شوية لمعة من هلا. هلا هي ما أنا eye shadow palette، لا صوت عالي يمكن شوي. هي blush و bronzer و contour وهيك. رح احط لمعة جوي انا هاللمعة. وين في لمعة انا بكون موجودة. okay so هاي اللمعة انا بحبها لانه انا جفني صغير، عيوني مبطنة، So فورا بتظهر، شوفوا هون هيك بتظهر الجفن اكثر، بس I think العين على اليمين بدها اكثر، او لانه بسبب الاضاءة. لا بيطلع كتير combination حلو. So. انا بحبها. ايه روبي، روبي okay. ياي لو تعرفوا سيدرا وهي صغيرة قد ايه بتحبها لروبي كانت، يا الله. كان بابا لما يروح على الشام، نحن عايشين بحلب، يروح على الشام نحن نوصيه العاب، سدرة توصيه سيديات روبي. هي كان عمرها يمكن ما بعرف 4 سنين، so تحط اغانيها على السي دي وتحطهم بالجهاز وتتفرج على الفيديو كليب. يعني نحن كنا 24 ساعة بنشوف فيديو كليبات روبي لانه سدرة بتحبهم. هلا هي عاملة حالها بتحب ترافيس سكوت وهيك، بس انت عارفني. Okay بسهرني. يا اليوم عم بعملكم مكياج على الكاميرا. So قبل ما تنشف بطرش هي. Okay شوفوا لي اقوى من هيك combination ما في. Okay وغالي في ده. Okay so بعد ما حطيت المسكرة على العينتين، شوفي الغنية على العينتين بتقول، رح اعلمكم تحت انا شو بعمل لرموشي. So ما بمشطهم لتحت، انما بسحبهم هيك. شوفوا بهالشكل. فبيبين انه كأنه يعني بتجمل العين اكثر بحس انا. Okay بهالشكل. بعدين حط blush. اعطيني blush من عندك. ما بتحطي blush انتي صح؟ اعطيني blush. لشو؟ لل blush. Blush cream blush؟ لا لا powder. I see where you're going with this. عن جد لانه اليوم عندنا التركيز البصري على الخدود. عندي يعني. عن جد ما عندك blush؟ وانا ما عندي. انا عندي، عندي. انا كثير ما حكيت حطيت على كل. شيرين عملت تركيز بصري 180%. Okay. ما بحب الاغاني هيك النكد. هاي لو جايب رجوع تاني يعني حلوة هي الغنية، بس مو الصبح، آخر الليل الساعة 12 هيك يكون قلبك مجروح، يعني حياتك عذاب. الله. يا ياي نص الكلام غلط، بس معلش فكرة موجودة. Okay so عملنا تحديد للشفاه، للشفاه. هلا رح احط شيء بحس ال focus يكون على هون وهون. Okay بس I think هو بشنطاية ايدي. شيرين احكي معه لما ما ارجع. احكي معه لما ما ارجع. بتعرفوا على التيك توك لما بيقولوا watch my kids لبين ما اروح؟ انا نفسهم. Okay. Did you behave? انتبه هلا رح نحط هلا. سكر جلال. Oh my God. ما بصير تفتح، شو دخلك تفتح؟ هلا هاي خصوصياتها صراحة عن جد. ما بصير. Boundaries جلال، boundaries. لك اعطيني. علقوا. يعني شو بالغ؟ Okay. اثنين ترمي. شو رأيكم بالتركيز البصري هاد؟ عن جد كتير حلو، فضحتونا قدام العالم. ما حطي صوري. ما احط انا صور، هذا ما له. هلا كتير حلو الشيء اللي عملناه اليوم. جاي شايلين يعني هيك عم بيعلقوا. رح نظف عيني هون. ما دخلك حطهم. حطي صورتي. لا. والله. Okay. حطي صورتي. So I think ابدعنا بخدعة اليوم، التركيز البصري قلته 500 ألف مرة، صار بصلي من كثر ما قلت بصري. استعملتي الاثنين؟ أنا استخدمت لا، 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 ثلاثة. لا. حطيت blush هيك. خلوني انا. Stick. حطيتي. شو رأيك بالتركيز البصري؟ كثير ركزت. كثير ركزت صح؟ شوي بالغت بالتركيز. انت شو حطيتي؟ حطيت أنا ثلاث أنواع، هاي أنا بموت عليها. هاي لا Shady شوف هدول جداد. 2 وين ما تطلعوا انتوا؟ هدول كانوا جداد بس بستخدمهم عندي أنا، هاي بحبها. باري وين حتروحوا؟ معك أنا، أنت وين تاخذني أنا معك. في وحدة انسرقت ترجع لحمار، وينها؟ لك لا هدول غير بعض. Love Shine. ايه بس غير يعني. ليش اللي إلك ب rose gold؟ Silver. وليش اللي إلي silver وإلك rose gold؟ هاتيهم هذا اخبي لك ما اياهم، له هدول ما حلوين لك. حلوين، هاي حلوين. بالبق لبشرتك. لك صدقيني انا اختك قال لك كذب انت عليكي. يلا عم تحكي على التركيز البصري. بدي اكذب عليكي؟ يا بجنن هدول الالوان. هاتي هذا لوني. ها؟ هذا لوني عن جد. هذا لوني. يلا الله كريم، خلونا بالبصل نحن. صرت جاهزة. علقوا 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 علقوا. قوم من تختي، جاي من برا ولبسك لا، وقاعد لبس جديد. بالسيارة من ورا والله لبس جديد. وكله بكتيريا. قوم. عم تصوري؟ لا. قوم. خليني انا. جلال قوم. طيب قوم. والله والله العظيم جديد، غيرت لبسي. عيني. ولعت. شو كل جت عندكم. قوم. جلال اعمل لك ضربيه. ايوه.